تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. هل في يوم من الأيام كنت تقرأ القرآن الكريم ومرت عليك بعض الكلمات التي تجهل معناها؟ كلمة ختار، كلمة المنخنقة، الموقوذة، المتردية، النطيحة، كثير من الناس يمكن يسمعها ما يعرفها من العرب. حتى لو كنت من العرب فهذا طبيعي، لكن الغير طبيعي أنك ما تهتم بتعلم هذه الكلمات. لذلك هناك كتب كثيرة تهتم بهذه الكلمات وتسمى بغريب القرآن. مشروعنا اليوم تقني تنافسي جميل يهتم بكل الأعمار، يسمى بتطبيق غريب القرآن، وهو أحد مشاريع مركز تفسير. مركز تفسير للدراسات القرآنية بدأ بفكرة تقنية وهو ملتقى للتفسير، فأطلقنا ملتقى للتفسير كمنتدى حواري، ثم أنشأنا شبكة تفسير للدراسات القرآنية، ثم حولناه إلى مركز بحوث ودراسات، ولكن اهتمامنا بالتقنية مستمر، وهو تطوير مواقعنا الإلكترونية. ولما ظهرت التطبيقات بدأنا عملنا تطبيق آية، ثم تطبيق الكشاف، ثم تطبيق بينات، ثم تطبيق غريب. فتطبيق غريب هو فكرته بسيطة جدا، وهي تعليم معاني المفردات الصعبة في القرآن الكريم على شكل لعبة ومسابقة فيها تحدي وفيها تشويق. اليوم أصبحنا معتمدين على التطبيقات بنسبة ربما 100%. نحن في الجامعات نعتمد عليها في التدريس الآن، وفي التعاملات الإلكترونية في الجامعات، التعاملات الإلكترونية في كل الوزارات، التعاملات الإلكترونية. ولذلك أنت تلاحظ الآن حتى في انتظار الناس في المجالس، في المطارات، كل الناس ينظرون إلى أجهزتهم، ولذلك لا بد أن تأتي إليهم من الجهاز ببرنامجك ومشروعك. يظهر لك التطبيق، تنزله، تسجل اسمك ومعلوماتك، وبعدين تبدأ في الإجابة. تختار السورة، تجد يعطيك زمن، يعطيك إذا تجاوزت عدد من السور بعض الشعارات، بعض الجوائز التحفيزية. ولدينا نية إن شاء الله أننا نطور التطبيق لحيث أنه يصبح هناك إمكانية لأن يلعب أكثر من شخص مع بعض. وأنا نهدف من هذا المشروع إلى تطبيع لغة القرآن عند الجميع، ما يكون فيه أي مفردة غريبة على المسلم. كل المفردات مألوفة ومعروفة، يسمعها فيعرف معناها مباشرة. وأنا أعتبر هذا شيء مهم جدا وأمانة يجب علينا جميعا أن نتعاون في تحقيقها. لو لم نسارع إلى حماية لغة القرآن وجعلها مألوفة عند هذا الجيل، وإلا سوف يصبح بينهم وبين القرآن حجاب. حتى لا يكون حجاب بيننا وبين القرآن الكريم، حمل هذا التطبيق ونافس به إخوانك وأبنائك، وخصص فقرة لهذا التطبيق في زياراتك العائلية، فيكون تنافس مفيد يقربنا من القرآن الكريم أكثر بإذن الله عز وجل. فحفظته وغدا وساما قد علاه. لا حياكم الله، ما شربتوا شاي إن شاء الله. وهذا الحين قاعد نسجل ولا لا؟ خلاص. لا خلاص. التجارب والشخصيات الناجحة في كل المجالات، علوم، أدب، رياضة، اتفقوا على أنهم اشتغلوا بما أحبوا فأبدعوا. تعرفوا على الهبات الفريدة من الله سبحانه وتعالى فوظفوها في نجاحهم وتميزهم. شغفي باللغة العربية جعلني أختار قسم اللغة العربية بكلية الآداب. نحن بحاجة في مجتمعاتنا الإسلامية لكل متميز يعمل ويتقن ما يحب، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كل ميسر لما خلق له. الفترة التي بدأت فيها بالحفظ المنهجي للقرآن الكريم كان هذا بعد حصولي على شهادة الدكتوراه. الجميل في قصة الدكتور الله يحفظه ويبارك فيه أنه تخرج من الثانوية بمعدل عالي، هذا المعدل حتى يدخلك طب،
والتخصص كان علمي، والدكتور حبا وشغفا في اللغة العربية اختار هذا التخصص. نعم. ترى مو شيء سهل، اجتماعيا عندنا مو شيء سهل أصلا. كانت هذه صدمة طبعا للأسرة. نعم. لأنهم كانوا يتوقعون يعني كلية علمية، لأن أنا كنت علمي. نعم. لكن أخبرتهم بشيء، أخبرتهم أن هذه هي رغبتي. نعم. والإنسان إذا اتبع رغبته نعم. أحس أنه يعني ينتج أكثر. نعم صحيح. من الأبيات التي كتبتها في القرآن الكريم قصيدة رتل القرآن، وأقول فيها: رتل القرآن أهل الله حبا واعتصاما، إن في القرآن للروح حياة وابتساما، يرفع الله به في الخلق أقواما كراما، إن عند الله للأبرار في عدن مقاما. أنا كنت أكتب شعر من وأنا عمري 10 سنوات. تبارك الله تبارك الله. فحب اللغة العربية كان من البداية، فصيح من البداية، ما كتبت أنا نعم. عامي. نعم. يعني من المتوسطة وأنا أكتب الشعر الفصيح. وكان عندك هدف أنك فقط البكالوريوس دكتور، ولا لا من يوم تخرجت من الثانوي قلت أنا هدفي الدكتوراه؟ قبل أن أسجل رغبتي بالتخصص كان هدفي هو الدكتوراه. نعم ما شاء الله. لكل أصحاب الشهادات وأصحاب العشرينات والثلاثينات والأربعينات، أرجوكم ما زال الوقت متاح، هي عزيمة وإرادة. انطلق بعدها الدكتور الله يحفظه في حفظ القرآن الكريم في عام 2005، وختم القرآن تقريبا بعدها بسنة ونصف. بعد حصولي على درجة دكتوراه أحسست أن هذا هو الوقت المناسب للبدء بحفظ القرآن الكريم. كان أحد الأصدقاء الأعزاء دكتور عبد الله البدر كان خاتم يعني قبلها بشوي، فاتصلت عليه قلت له: دكتور، من الشيخ اللي حفظت عنده؟ فدلني على الشيخ، وهو الشيخ عمر رجب، كان في مسجد الكليب بمنطقة قرطبة. بعد الدكتوراه بدأت بحفظ القرآن. نعم. لماذا هذا الوقت؟ لا، هو بعد الدكتوراه أنا عزمت على الختمة. نعم. ولكن تحفظ شيء كثير. كنت أحفظ نعم. يعني نعم. أجزاء متفرقة من القرآن الكريم. نعم. في المراحل الباكرة يعني. نعم. لكن بعد الدكتوراه أحسست أنه لا، انتهيت من كل الأشياء التي كانت تشغلني. الله أكبر. فأين العذر الآن؟ نعم. جاء الأهم. جاء الأهم وهو الله مع تشجيع طبعا الأصحاب والتأثر بمن سبقني بهذا الأمر، فعزمت وتوكلت على الله. وبالفعل من ذاك اليوم، وكان هذا سنة 2005، بدأنا بمشوار الحفظ. في صيف 2006 الحمد لله ختمنا القرآن مع الشيخ عمر في مسجد الكليب، وكنت أنا وياه بروحنا. الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي أنر وجداني، يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني بعض الأمور التي كانت يعني فيها صعوبة هي مراجعة الماضي. فكان الشيخ عمر الله يحفظه له طريقة ممتازة في مراجعة الماضي، ما كان يفوت يوم إلا وفيه مراجعة للماضي، وكان هذا أشياء تيسر على الحافظ. ولو لم يكن هذا الأمر موجودا لكانت يعني مراجعة الماضي من أصعب الأمور. دكتورنا الغالي، حياتك المهنية، أنت تبارك الله رئيس قسم اللغة العربية في كلية الآداب في جامعة الكويت، حدثنا عنها. بدأت تدريس في كلية الآداب قسم اللغة العربية. نعم. سنة 2004. تطور الأمر إلى أن يعني تقلت رئاسة قسم اللغة العربية في سنة 2019. نعم. والحقيقة هذه مسؤولية. نعم. كبيرة. نعم. مسؤولية هذا الاسم. نعم. صحيح. وهو اللغة العربية. صحيح. الشعر صعب وطويل سلمه، إذا ارتقى فيه الذي لا يعلمه، زلت به إلى الحضيض قدمه، أراد أن يعربه فيعجمه. قد تكون أنت وابنك لا تحبون اللغة العربية بسبب معلم أرسل رسالة سلبية عن هذه اللغة الجميلة. الإنسان نعم. عدو ما يجهل. نعم. نعم. أي، ولذلك إذا هو لم يعني يأخذ هذا النحو من المكان الصحيح من البداية. نعم. مرة صار في استفتاء لثانويات، مجموعة من ثانويات الكويت. نعم. هل تحب اللغة العربية؟
كانت الإجابة 90% لا. أوف. لا أحب اللغة 90%. العربية. 90%. طيب لابد أن يعني نقف وقفة. نعم. لماذا أيها الطالب لا تحب اللغة العربية؟ أين هناك مشكلة. صحيح. هناك مشكلة، لابد أن يعني نعلم نضع أين هذا. نعم. أي نعم. الإصبع على الجرح. نعم. ونبحث عن هذه المشكلة ونبدأ بحلها. صحيح. ليست يعني اللغة العربية هي التي لا تحب. وهذه دعوة مني لتحبيب الجيل باللغة العربية، فهي لغة عذبة يكفيها أنها لغة القرآن، ومن أراد تعلم النحو فالقرآن هو مصدرك الأول. النحو مرتبط بالقرآن الكريم، وحافظ القرآن الكريم يكون لسانه عادة مستقيما إذا حفظ حفظا متقنا، لأن القرآن الكريم يضبط الألفاظ ضبطا جيدا. هو النحو أصلا وضعه العلماء خدمة للقرآن الكريم وحفظا للألسنة وحفظا للعربية من وللعرب من اللحن. مثلا قد تواجهك شبهة. بعض المستشرقين يدرس القرآن والنحو باحثا عن شبهة لغوية ومفتشا عن خطأ في الآيات، وهذا مستحيل. فكانت هذه فرصة أن أجلس مع الدكتور عبد المحسن الله يحفظه وأطرح عليه هذا التساؤل. أعطيك مثالا. نعم. في قوله تعالى إن هذان لساحران، هذه انفرد بها حفص. نعم. الجمهور إن هذان لساحران بتشديد إن، هذه أقوى. نعم. البديهي إن هذين نعم. لساحران. نعم. إن تنصب الأول، ومثلها إن هذان لساحران. ممكن هذه شبهة. نعم. كيف حصل هذا؟ أول شيء نركز عليه نعم. هو أنه لا يمكن أن يكون هناك خطأ في القرآن الكريم. لماذا؟ كلام الله. كلام الله أنزل في الزمن المعصوم من الخطأ. نعم. يعني هو العرب أصلا ما نعم. كانوا يخطئون على السليقة يعني. نعم. فكيف صار هذا الخطأ في هذا النص؟ نعم. الأمر الثاني أنه أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو أفصح العرب، فكيف لم يلتفت النبي نعم. صلى الله عليه وسلم إلى هذا الأمر سهل يعني. الأمر الثاني، من عنده يعني فكرة عن النحو أو اطلع وفهم التخريجات النحوية يعرف على طول. الأول إن هذه هي بمعنى نعم. نعم. وما بعدها مبتدأ خبر. صحيح. إن هذان لساحران، ممكن إن تكون النافية. صحيح. واللام بمعنى إلا، يعني ما هذان إلا ساحران. نعم. أيضا من التخريجات إن الناسخة ما بعدها يكون منصوب. نعم. ولكن جاءت هذه الآية على لغة الثبات على الألف، وهي لغة معروفة عند العرب، وهي لغة كنانة وبطون من ربيعة وهذيل، فهي لغة الثبات على الألف في المثنى. نعم. وما يلحق به هذان ساحران، هذان طالبان، على طول نعم. بالألف. نعم. أي إن هذان طالبان، كان هذان طالبان، على طول نعم. هم يعملون هذا بالألف. اقرأ وتبتل تبتيلا، وتغنى ورتل ترتيلا، قرآنا نزل تنزيلا، فأنار قلوبا وعقولا، جبريل الحافظ أنزله، والهادي الصادق رتله، الله الحافظ أرسله للناس نبيا ورسولا. دكتور، هنا نؤكد أن الذي يحفظ القرآن ويعرف النحو وقواعد النحو يستمتع بهذا القرآن وحفظه أكثر من الشخص الذي لا يعرف هذه القواعد. نؤكد أكيد. هذه المعلومة يعني. أكيد. نعم. أكيد. أحد يعني الأساتذة في اللغويين نعم. يقول أريد أن أختم في رمضان فلا أستطيع. نعم. لما لا تستطيع؟ يقول لأنني عندما أبدأ بقراءة القرآن أبدأ أعرب. نعم. فيضيع علي الوقت بالإعراب. الله أكبر. فأبي مستمتع سبحان طيب الله. أول ختمة أخلصها وبعدين أعرب الختمة الثانية، ما هو قادر. نعم. من المتعة يعني الذي يجدها المعرب. نعم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. من أكثر الآيات المؤثرة الآيات التي تكون فيها دعوة الأنبياء أقوامهم بالحسنى ورد هؤلاء المعرضين بالإساءة للأنبياء. من الآيات المؤثرة قول الله سبحانه وتعالى: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. في الأنعام. من الآيات أيضا المؤثرة: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. دكتور، هل كان لك مصحف خاص تحفظ فيه القرآن ولا حفظت فيه أكثر من مصحف؟ نعم، كان يعني كنت أعتمد على مصحفين. نعم. المصحف الذي في البيت نعم. مصحف كبير، والمصحف الثاني هو مصحف الطريق نسميه. نعم. مصحف صغير وأنا في السيارة معك. أو معاي على نعم. طول، والله أراجع وأنا يعني في السيارة أو في طريق أو وأنا أمشي أو هذا، فنسيت آية. نعم. أو التبس عندي شيء. نعم. هذا المصحف موجود على طول أفتحه. الله. هذا في السابق طبعا كانت الهواتف ما كانت موجودة. نعم. والبرامج صحيح. فكانت المصاحف نعم. على طول معنا. نعم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. تبارك الرحمن. الدكتور الله يحفظه عنده ختمة كاملة للقرآن الكريم بصوته، وهذا الشيء شدني بصراحة دكتور، أسأل الله يحفظك. كيف كانت هذه التجربة؟ يعني الدنيا حياة وممات. نعم صحيح، أسأل الله يطول في عمرك. أحسست أن هذا القرآن لابد أن يحفظ. نعم. يعني بصوتي حتى لو لعيالي بس. نعم. أي. فعزمت، استخرت. نعم. وتوكلت على الله تبارك الله. وبالفعل اتفقت مع تسجيلات حامل المسك مشكورين، وتم الاتفاق على إصدار هذه الختمة، وصدرت بعد أن ختمت القرآن الكريم بحوالي سنة أو سنتين. دكتور، إذا كان هناك شخص تود تكريمه، هذا الشخص كان له أثر في تشجيعك في حفظك القرآن، كان معك حتى لو كلمة قالها لك في هذه المسيرة جعلك اليوم أنت حافظ للقرآن بعد فضل الله سبحانه وتعالى، من هو هذا الشخص؟ إذا كان هناك شخص أريد أن أذكره في هذا البرنامج نعم. للتكريم، نعم. فهو الشيخ عمر رجب. نعم. نعم. الذي بدأ معي المسيرة. نعم. ما شاء الله. من أول آية إلى أن ختمنا معا في مسجد الكليب. الشيخ عمر وهو صاحب يعني هذا الفضل الكبير. حبيبي الله يحفظكم يا رب. هذا شيخ مصحف القراءات العشر، جزاك الله خير. وطبعة يعني جديدة ونعم الهدية، والله خير هدية وأحسن هدية في الحياة. تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله